ولي على قامتك يا شامية على هالعملة. لك كيف ما بسألها جوزها شو بيشتغل؟ كنت عرفت انها معترة واللي معها مو ذهب. زعلانة عليها ولا على ذهباتها العيطة؟ يوه والله زعلانة عليها من صمصومة قلبي زعلانة. قالوا عاملة حالي فتحة. ليش هيك يا شامية؟ لك ليش هيك عملتي بالمخلوقة وبحالك؟ لك أنا ما قلت لك لا تعملي شي من كونك؟ شو صاير لك؟ لك شو صاير لك؟ ما شفتيها؟ صبية صغيرة مثل الزهرة. يخرب بيتك من حالك، جبتيها لحالك وقتلتيها. لك ما شفتيها انها حبلة، ما عندك قلب؟ وفوق طب الكل طلعوا ذهبات عيبها انبسطي. لا تحكي معي هيك وردة، لا تحاكيني هيك وتلوميني. بعدين انت ليش كل هالقد متضايقة؟ متضايقة على المخلوقة ولا متضايقة لأنك ما كنتي معي؟ كل شي عملناه كوم وعملتك هي كوم تاني. ذنب هالبنت وابنها برقبتك. اللي عملتيه كتير كبير يا شامية، كتير كبير. واللي عم نعمله أكبر. حاجة بقى تلوميني. ليكي رجلينا بالفلقة سوا، سمعانة؟ يعني خلصنا بقى، خلصنا. اسمعي وردة، شوف ايدينا، ايدينا ملوتين بالدم. عمرين الدم يكون عيطة، عمرين المصاري، والمرة راحت بحال سبيلها. بس اوعك مرة تانية تتفهمني علي وتعطيني دروس بالأخلاق. سمعاني؟ نحن اثنين بالهوا سوا.